صباح النور عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا لاباس. فطور الاحد دائما كيف ما كنقول لكم انا فطور الاحد كيكون مميز عندي tout simplement حيت هو النهار الوحيد اللي كنجلس كنفطر فيه على راحتي، ما كاينه لا خدمة لا والو، الوليدات جالسين كنجلسوا ensemble partager فطور بيناتنا، نعطيو الطاقة الايجابية لبعضنا، نجمعوا ن partager الحويجات اللي ما هضرناش فيهم la semaine كاملة، ومنها نديرو شي حاجة مختلفة على الفطورات اللي كناخدو يوميا بحكم الخدمة بحكم الدراسة. كيكون داكشي مزروب، واخا تكوني جالسة في الدار ما عندكش خدمة، راه الوليدات قاريين، الزوج خدام، المهم داكشي كيدوز مزروب ماشي بحال. اختاريت باش ن partager معاك الفطور ديال الحد ون partager معاك الطاقة الايجابية. علاش لا ما نتقاسموش الحويجات اللي زوينين ناخذوهم كعادة. مساحة للوليدات انهم يبدعوا، عطيتهم les toasts، كل واحد وصنع الطوست داكشي اللي بغى، واش فرحان واش كاع، كل واحد شنو صوب لينا. وغادي نخلي لكم الابداعات ديال وليداتنا الله يحفظهم. partagez مع وليداتكم هكا، لعبوا ضحكوا نشطوا استمتعوا وخلقوا شي حاجة اللي spéciale بعيدا على الحويجات اللي كنديروا ديما. كان هذا هو فطوري، كنتمنى انه يعجبكم واني فعلا نعطيكم طاقة ايجابية اللي تكملوا بها نهاركم وحتى نتوما ديروها، علاش لا، وتعجب وليداتكم. هذا هو الابداع ديال وليداتي، شوفوا les toasts اللي داروا. محاربة الملل، هانتوما هذا هو ال coin صراحة المفضل عند ولادي. وهنا باش نحاربوا الملل اكيد دابا العطلة الوليدات كيملون شوية، ن éviter التلفازه. déjà انا وليداتي كيحماقوا على هاد ال coin حيت فيه هكذا هاد الكتوبه تلقاو فيهم تديروا الرسم، تيديروا التلوين، هاد تشوفوا بحال هادو تيتعلموا يعرفوا بحال الوليدات يلاه بادين في l'école، مازال يلاه في la moyenne la petite، هكذا تتعلموهم les fruits les légumes، تعرفوهم français، تيلونوا هكذا تيستافدوا منها، تيضيعوا الوقت في حاجة اللي مفيدة au lieu باش يشدوا التليفون اولا التلفازه. حيت صراحة كاينين بزاف ديال الحويجات اللي هكذا كيف ما كنقولوا كنبدلوا بيهم داك la routine، راه كيعياو مساكن، راه ما يمكنش تقول لهم ما تفرجش ما ديرش، ما يتفرجش، خصك تخلق ليه جو اخر فين يلعب. قربت تنفع، كنستعدوا باش غنمشيو البحر. mini vlog. بيغدير وجاي يا خوتي وجاي يا خوتي من سالي نبدي. المهم انا غتنفخي ال rose. واخا واخا، برافو، كملي كملي مازال، برافو ياقوت برافو. غنتفيليو la piscine. صباح النور، كي دايرين؟ اخباركم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا لاباس. الجو زوين اليوم صراحة ديال شي تبحيره ولا ديال la piscine، وان شاء الله انا غادا نديكم معايا. خليكم. كل واحد يشد كاسكيط ولا الطيرة نديرو لها. اخباركم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم الجو رائع والصيف بدا، يلا معانا ندير واحد الخريجه زوينة، mini vlog تبحيره ولا piscine. المهم انتم تكتشفوا معايا، يلا معايا. تبغى وهنا جينا la piscine ديال La Ruche Gourmande اللي كان في طريق ثلاث، احسن وجهه كنمشي ليها، كنستمتع انا ووليداتي. espace لي غزال صراحة، بلاصة اللي كتلقاي فيها piscine، الماكلة ديالهم زوينة، كاينين طويجنات، كاينين les fast-food، اي حاجة بغيتيها، les salades، كاين ال goûter، كاين الفطور اللي بغيتي كتلقاي تما. صراحة espace اللي ما كتحسيش انك مخصوصة من شي حاجة، كلشي قريب ليك وداكشي اللي كتبغي انتي. راك عارفه الوليدات ما كيبغوش داكشي الطواجن، كيبغوا داكشي هكذا les fast-food، كيبغوا les pizzas les tacos، كلشي عندهم. واهم شيء هو الاثمنه جد رائعة ومناسبة لكل شخص. كنتمنى يكون عجبكم mini vlog، ما تنساونيش من تعليقاتكم جميلة.